يا أهلا وسهلا ومرحبا بكل حبايبي الغاليين، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. النهاردة جاية لكم بوصفة بتفكرنا بالدفء والخير والبركة. مين فينا ما بيحبش ريحة القرص الطرية الفلاحي اللي بتملى البيت خير وبركة؟ هنعمل مع بعض النهاردة أحلى وأطرى قرص ممكن تدوقوها. قرص هشة زي القطن، خفيفة جدا، وريحتها وطعمها هيرجعكم لأيام زمان. بجد مش هتلاقوا أسهل ولا ألذ من الطريقة دي. يلا بينا نشوف المقادير وطريقة التحضير خطوة بخطوة، وهقول لكم على كل الأسرار والتريكات اللي تخلي القرص معاكم تطلع ناجحة ومظبوطة من أول مرة، وتفضل طرية لأطول وقت ممكن. ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وتشتركوا في القناة لو لسه مشتركتوش. أول حاجة هبدأ بالمكونات الناشفة. أنا عندي هنا 2 كيلو ونص من الدقيق، عليهم كيس خميرة فورية، كيس بيكنج باودر، كيس لبن باودر، 8 معالق كبار من السكر، معلقة صغيرة من الملح. هبدأ بقى أقلب المكونات دي كويس جدا مع بعض. هنزل عليهم بكيلو الا ربع من السمنة البلدي، عليهم نص كوباية من الزيت. أنا عندي هنا السمنة يدوب فككتها على النار، تكون دافية مش سخنة خالص. هنزل عليهم ب6 معالق كبار من القشطة البلدي، وابدأ بقى اقلبهم مع بعض. لو مش عايزين تعملوا الخطوة دي وتنزلوا على طول باللبن وتقلبوا كل المكونات مع بعض مفيش مشكلة خالص. وهنا بقى هنزل عليهم بكيلو ونص من اللبن الرايب. هبدأ أعجن فيها كويس جدا لحد ما العجينة دي تتلم معايا، ما يبقاش فيه ولا نقطة دقيق ولا نقطة لبن معايا. وبكده العجينة تكون اتلمت معايا. أول ما تتلم معايا كده أعرف إن أنا خلاص الدنيا بقت تمام يعني. أهم حاجة تكون معايا بتقطم مش بتلزق خالص. هبدأ بقى أنقلها في طبق تاني، هرش عليها دقيق بسيط خالص، وبعدين هغلفها بورق استرتش واسيبها ترتاح لمدة ساعة. كده خلاص ارتاحت معايا. هبدأ بقى أعملها كور صغيرة لحد ما أخلص الكمية اللي معايا كلها. وبعدين هغطيها واسيبها ترتاح لمدة نص ساعة. كده خلاص بعد ما ارتاحت معايا بتكون بنفس الشكل ده. هبدأ بقى اجيب الصاج بتاعي وادهنه زيت خفيف خالص. هبدأ بقى افرد القرص بتاعتي. انا هنا بحبها رقيقة شوية، مش بحبها تخينة. طبعا لو انتوا حابين ان هي تكون تخينة شوية ما تفردوهاش قوي. وطبعا لازم اكون مولعة الفرن قبل ما ابدأ اصلا فرد القرص. هدخلها على السلكة تكون في النص. احط الصاجة على السلكة اللي احنا يعني فيها القرص دي احطها على السلكة، والسلكة بتكون في النص ودرجة الحرارة بتكون 200. تمام. اول ما اللي تحت يستوي اشغل عليها الشواية وخلاص. ودي كده الكمية بتاعتي كلها. وطبعا الصاج اللي انا فردت فيه القرص اول واحد هو دوت اللي هيتخبز اول واحد. ده شكلها كده بعد ما اتخبزت، طرية جدا والسوا بتاعها فوق الممتاز. سر طريان القرص هنا هو اللبن الرايب والقشطة، بيخليها طرية جدا وهشة جدا. طبعا انا اول ما بطلعها من الصاج بطلعها على حتة قماشة تكون قطن كده، وبغطيها برضو بحتة قماشة قطن علشان برضو تفضل طرية معانا. وهقول لكم ازاي برضو ان احنا نشيل كل الكمية بتاعتنا دي في الفريزر. انا بعد ما بخلص الكمية بتاعتي كلها بحطها في اكياس لبن،
وبعدين بحطها في الفريزر. قبل ما بتيجي تاكليها بتطلعيها بشوية بتفك، وبعدين خلاص تاكليها. لو عندك ميكروويف هتطلعيها تسخنيها فيه. لو انتي مثلا ما فيش ميكروويف هتطلعيها تفك شوية وبعدين تاكليها. تشربيها بقى مع شاي بلبن، تاكليها بجبنة، بأي حاجة. بصراحة تحفة جدا. جربوها وقولولي رأيكم بقى، وإن شاء الله تعجبكم.